السلام عليكم الناس الكل تبعوا فينا في ال page عسلامة TV. فيديو اليوم يا جماعة اقوى اكتشاف في صفاقس. برشا يكلموا فيه يقولوا لي برهوم فماشي بلاصة مزيانه، بلاصة طبيعيه، فماشي سينما في صفاقس. البلاصة هذه تقريبا لمدت كل شيء. تشوفوا l'écran على الطبيعه، déjà ورا l'écran فما شجر. شوف لهنا قاعدة عربي تعطيك برشا راحه. اقرب لي اقرب لي، جاني جاني. السلام عليكم. السلام، عسلامة. عسلامة خويا الغالي. خويا الغالي، وين موجودين احنا تو؟ احنا موجودين في جهة الفقيه، طريق جابس، كيلومتر 14. donc اللي يحب يتصل بينا numéro téléphone 29 980 333. شنو نلقاو عندكم لهنا؟ احنا عندنا لهنا plusieurs activités، donc نبيعوا une expérience كامله. donc عندنا les chambres، عندنا six chambres، اللي حاب يبات مرحبا به. عندنا جابي عربي، donc 100% naturel. عندنا deux restaurants، نعملوا restauration traditionnelle. عندنا تنور نطيبوا اللحم تحت الارض 8 سوايع كاملين. عندنا القله، قلة fruits de mer، قلة لحم. وعندنا سينما en plein air اللي احنا وحدنا والناس. البيوت اللي صورناهم؟ البيوت عندنا ستة بيوت، donc اللي حاب يجي بحذانا مرحبا. donc احنا عاملين promotion ليك انت، 150 دينار pour deux personnes avec petit déj. احنا جونا من العالم الكل، جاونا حتى من البرازيل، جاو بحذانا، جاونا من المانيا. عملنا جا بحذانا سيد وزير السياحه، donc جا عدا بحذانا صبحيه كامله. اللي جاو حتى من الصين. جاو من الصين، جاو من اليابان، جاو plusieurs nationalités، والحمد لله كلهم فرحانين. خاطر et surtout نحن في الشتاء نعملوا l'expérience نتاع جمع الزيتون وعصر الزيتون، donc هذا هو اللي نتميزوا به احنا. اسمع، انا عجبتني القعدة لهنا، القعدة وين تشوف تقعد قعدة عربي لهنا مزيانه تريح فيها بدنك، و l'écran هاي بحذانا لهنا على الطبيعه. oui، وكي يبدا فيلم فيه اقبال اكثر تكون البلاصة اكبر، معناتها نستغلوها كامله. معناتها احنا وصلنا تفرجوا بحذانا 180 شخص معناتها في فيلم واحد في لقشه من السماء. donc ان شاء الله احنا ديما نشجعوا الافلام التوانسه، ان شاء الله يعملونا افلام توانسة جدد ونجيبوهم ويكون الاقبال ان شاء الله كبير كما مرفيته. باهي، الاوقات وكل شيء؟ احنا كل نهار سبت عشية نعملوا سينما، هذه fixe. كل نهار احد، و à partir من نهار الاثنين، احد، اثنين، ثلاثة، اربعة، نخدموا كلنا. والوقت؟ الوقت احنا معظمه par réservation، اما العشويات تو الاكثر تلقانا الكل موجودين هون، انا نعيش هوني déjà. اهم حاجة ظهر لي يطلبوا بالتليفون ياخذوا اكثر تفاصيل. اكثر تفاصيل و réservation، على خاطر المنيو احنا sur commande، donc شنو يحب بالضبط نجيبوا له، خاطر نخدموا 100% fresque، نحن ما نخدموش المكنجل، معناتها ما نلقاش عندنا حوت مكنجل ولا لحم مكنجل. donc عندنا احنا السانيه نتاعنا هنا، donc ننجو طماطمنا، فلفلنا، ننجو كل شيء وحدنا. de toute façon تو في الصيف اكثر العباد تحب les barbecues، donc السلايط كل يحضروا fresque في وقته، ما عندنا حتى شيء congelé، وكله 100% naturel et bio. donc حتى الهريسه ننتجو وحدنا، زيتون زيتون، كل شيء نصنعوا فيه وحدنا. حتى في les petits déj راهو نخدموا 100% عربي نتاع العادة والسنه. الخبز نصنعوا وحدنا، المبسوط العربي بسميد، donc اللي معروف في صفاقس بالباهي. انا كي جيت يا جماعه، باش نقول لكم كيفاش ما تتعبوش باش تجيو به، واللي جاي من صفاقس عبارة طالع على الشفار باش يلقى الحجرة هذيك اللي مكتوب فيها جابس 120. اول ما تلقى الحجرة هذيك دور على يدك اليمين، بعد بال flèchettes. يوصل بال flèchettes، واللي عنده GPS يكتب جهة فقيه يلقاها موجوده، ولا يكلمنا نبعثوا له localisation، ولا عندنا une vidéo اللي هي تشرح كيفاش توصل بالضبط.